هاي، بيعود تاريخ بيروت لأكثر من 5000 سنة، ومرت هالمدينة بالعديد من الكوارث من زلازل وحروب على مر التاريخ. اختلف المؤرخين حول أصل اسم بيروت، ففي تفسير بيقول إنه مشتق من كلمة بيروتا الأرامية السريانية ومعناها الصنوبرة بسبب وقوعها بالقرب من غابة صنوبر كبيرة هي اليوم معروفة بحرش بيروت. وتفسير تاني بيقول إنه الكلمة بتعني بئر بسبب وجود الآبار والينابيع فيها. بس أول ذكر لاسم بيروت ورد بلفظ بيروتا بألواح تل عمارنة يلي انوجدت بمصر ويلي تحتوي على مراسلات تمت بين ملوك جبيل والفرعون أخناتون. مين قال إنه المدينة حملت ألقاب مختلفة عبر التاريخ، ومنها المدينة الإلهة بحسب الفينيقيين، أم الشرائع عند اليونانيين بسبب بناء أكبر معهد للقانون فيها، والدرة الغالية بحسب العثمانيين. أنا قال شوفكم بكره.